بسم الله الرحمن الرحيم. يا رقيب يا حسيب يا بصير، يا حليم يا كريم يا بصير، يا حكيم يا قديم يا بصير، يا علي يا عظيم يا بصير، يا بديع يا رفيع يا بصير، يا جليل يا جميل يا بصير، يا ظاهر يا باطن يا بصير، يا قائم يا دائم يا بصير، يا أحد يا صمد يا بصير، يا شامخ يا باذخ يا بصير، يا ناصر يا منتصر يا بصير، يا باعث يا وارث يا بصير، يا طالب يا غالب يا بصير، يا عفو يا غفور يا بصير، يا لطيف يا خبير يا بصير، يا رازق يا فتاح يا بصير، يا وهاب يا غني يا بصير، يا مغني يا باسط يا بصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض، من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه، والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا، إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد، أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور، إن ربهم بهم يومئذ لخبير. إذا جاء نصر الله والفتح، رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا، الذي وعدته. اللهم إني أعوذ
بك من الكسل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من الهرم وأعوذ بك من البخل. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب طوي عليه بدني بعافيتك أو نالته قدرتي بفضل نعمتك أو بسطت إليه يدي بسابغ رزقك أو اتكلت فيه عند خوفي منه على أناتك أو احتجبت فيه من الناس سترك أو وثقت من سطوتك علي فيه بحلمك أو عولت فيه على كرم عفوك. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.